اليوم العشاء من وين؟ من عند وهمي. ايه ايه، من عند وهمي. وهمي صار بالامارات، وافتتاح اول فرع له بعجمان رح يكون يوم الخميس. طبعا اللي ما بيعرف وهمي، فوهمي عملاق من عمالقة المطاعم بالسعودية. معقول كل هالتقل ببرجر واحد؟ وش في عنا هون كمان؟ برجرات. اخ، شوفوا لي برجر الفضاء. بس بيجي بهالطريقة هاي، بيحطوا فيها بليلة، بيحطوا فيه بطاطا، وبيحطوا فيها البرجر. شلون هاي بتتاكل؟ بسم الله. شايفين على قطعة اللحمة عنده قد كبيرة؟ يا إلهي ماذا أرى، يا للهول ماذا حصل. بتعرفوا إنه جبت لكم من هالمطعم خصم 50% لمدة 3 أيام من تاريخ تنزيل الفيديو؟ يعني هاي البرجر العادي من وهمي، شوفوا شو بحط، بحط أصابع موزاريلا. الله، قلتكم هاي محشية جبنة مثل اللي قبلها. فين شايفين؟ يا يما، عن جد يا أسافة هيك برجر يخلص. وهاد برجر الجمبري من وهمي. لا لا، مستحيل يكون في هيك برجر على وجه الكرة الأرضية. بنشوفكم بالافتتاح اللي هو بكره، ولا تنسوا خصم 50%. الحمد لله رب العالمين، هذا كان عشاء اليوم. ما تقلنا 5 برجرات على الخفيف، بدنا نروح نلحق نتعشى مع الشباب. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وكالعاده يا ساده الصلاه على الحبيب تجلب السعاده.